بكم، جينا لكم فيديو رايح يكون قنبلة تاع هذا الموسم. Enfin راهو دخلنا l'aspirateur اللي كامل كنتو تستناو فيه، محبوب الجماهير. Bien sûr la marque Rowenta غنية عن التعريف. والحاجة الشابة جبنا لكم le nouveau modèle اللي راح ينحي عليكم كامل هذاك التعب. اروحوا معايا نروحوا نديكوفريو طريقه الاستعمال. كيما رانا نشوفوا لهنا ريما، هاد l'aspirateur فيه بزاف les accessoires، ونحب نقول لكم بلي هاد le modèle deux en un، عندنا l'aspirateur وعندنا ال vapeur. بسم الله، راح نبداو لكم ب le premier accessoire اللي يطم لكم spécial ال par terre و en même temps يطم لكم الشعر. و l'avantage تاع هاد le modèle c'est que جاي flexible، تما يجوز لكم même في les fauteuils ولا ال matelas اللي يكونوا بزاف هابطين. وعندنا كيما l'accessoire اللي وريناه لكم قبيل في الصغير باش تخدموا به même les fauteuils ولا ال matelas. شوفوا كيفاش يجبد لنا كاع هذاك الشعر، وشوفوا شحال puissant، parce que مازال ما قلنا لكمش على la puissance تاعو. شوفوا كيفاش يجبد très très bien. تما اللي يطيح اللي عندهم بزاف شعر في الدار ولا القطوطه ولا اللي عنده les animaux، تما ما يخممش. هاد l'accessoire تاني تاع les fauteuils، mais l'avantage تاع هاد l'accessoire يدور 360 degrés، تما كل واحد كيفاش يساعدو يخدم به. Donc حنا حنسيوه لكم هكا، شوفوا كيفاش تخدموا به في ال fauteuil. تما هكا باش يسهل عليك، ماشي كيما كيكون une tête ما تقدريش تدوريها، تعذبك شوية باش تخدمي بها. كاين même هاد l'accessoire اللي يطم لكم même في ال coin. شوفوا كيفاش هكا يجبد لنا في ال coin très très bien. شوفوا انا راني نجبد منا، mais غير طلع شوية يبدا يجبد لي القدام. Même كي يكونوا هكا كاين هاد les détails les chaises تاعكم، شوفوا ينقيهم لكم très bien. لما نوصلوا les tapis اللي يشرو les aspirateurs غير في جالهم. شوفوا كيفاش نقى لنا très bien tapis. هادي راه في vitesse normale، ما درتوش توربو. Même كي يكون عندكم tapis هكا كيكون gazon ويخدمه لكم normal. شوفوا كيفاش راهو ساهل بزاف. La partie اللي très important que هاد l'aspirateur ديبلاسيو même به. Par exemple عندكم هكا les voitures بزاف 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 اللي عندهم problème في الطوموبيل تاعهم. شوفوا كيفاش حينقي لكم les parties اللي ما نلحقوش ليهم، les graves صعاب باش نقيوهم بيدينا. Donc رايحين نستعملوا هاد l'aspirateur. شوفوا شحال خيرنا بالعاني الكوسانه هكا مواسيه باش يبان لكم l'aspirateur كيفاش ياسبيري. نستعملوا la puissance. راح ياسبيري كامل هذاك باش ما نقدروش نلحقوا ليه. Voilà. Donc شوفوا ال résultat، نحالنا كامل هذاك الفتات اللي كان في ال poussière كامل اللي كانت في ال couche تاع الطوموبيل. تقدروا même تستعملوه في هذا المضارب. Par exemple هنايا عند وين نحطوا رجلينا، هنايا tableau de bord كامل. يلحق لكم même في هاد الكوانات. شوفوا بالعاني خينا هكا la poussière هذه باش تشوفوا كيفاش ينقيها لكم. Donc راح تستعملوه في كامل هاد ال tableau de bord وين المضارب اللي ما نلحقوهمش، حتى هادوما par exemple راح ينقيهم لكم ويخرج لكم كامل هذاك الغبار اللي لداخل. نعرفوا بزاف بلي هاد المضارب ما نقدروش نمسحوهم بيدينا و grave صعاب باش نلحقوا ندخلوا لداخل. Donc هاد l'aspirateur حينقي لكم كامل طوموبيلتكم، حاجة pratique grave هايل et le plus important que super silencieuse، ما تسمعوش كامل الحس تاعو. ورانا لحقنا la partie اللي نحبوها كاع، l'accessoire اللي يخدم لك vapeur. شوفوا كيفاش ينقينا كاع le sol، يديلك ال par terre، même يكون عنده des microbes يعني ما يخلوش microbes. بلا ما ننساو la batterie تاعو اللي تشد لنا 45 minutes و la puissance تاعو 185 واط. ما عليا غير نقول لكم استناو العشية في الموعد تاع la vente flash اللي ال prix تاعو بزاف راح يفاجئكم. كونوا في الموعد la page Facebook كنزي بليده. سلام.